أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: ولقد كرمنا بني آدم. روي عن ابن عباس أنه قال: هو أنهم يأكلون بالأيدي وغير الآدمي يأكل بفيه من الأرض. وروي عنه أنه قال بالعقل. قال الضحاك بالنطق. وقال عطاء بتعديل القامة وامتدادها. والدواب منكبة على وجوهها. وقيل بحسن الصورة. وقيل الرجال باللحى والنساء بالذوائب. وقيل بأن سخر لهم سائر الأشياء. وقيل بأن منهم خير أمة أخرجت للناس. وحملناهم في البر والبحر، أي حملناهم في البر على الدواب وفي البحر على السفن. ورزقناهم من الطيبات، يعني لذيذ المطاعم والمشارب. قال مقاتل: السمن والزبد والتمر والحلوى. وجعل رزق غيرهم ما لا يخفى. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وظاهر الآية أنه فضلهم على كثير ممن خلقهم لا على الكل. وقال قوم: فضلوا على جميع الخلق إلا على الملائكة. وقال الكلبي: فضلوا على الخلائق كلهم إلا على طائفة من الملائكة: جبريل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت وأشباههم. وفي تفضيل الملائكة على البشر اختلاف، فقال قوم: فضلوا على جميع الخلق وعلى الملائكة كلهم. وقد يوضع الأكثر موضع الكل، كما قال تعالى: هل أنبئكم على من تنزل الشياطين، إلى قوله تعالى: وأكثرهم كاذبون، أي كلهم. وفي الحديث عن جابر يرفعه قال: لما خلق الله آدم وذريته قالت الملائكة: يا رب خلقتهم يأكلون ويشربون وينكحون فاجعل لهم الدنيا ولنا الآخرة. فقال تعالى: لا أجعل من خلقته بيدي ونفخت فيه من روحي كمن قلت له كن فكان. لا أجعل من خلقته بيدي ونفخت فيه من روحي كمن قلت له كن فكان. والأولى أن يقال: عوام المؤمنين أفضل من عوام الملائكة، وخواص المؤمنين أفضل من خواص الملائكة. قال الله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. وروي عن أبي هريرة أنه قال: المؤمن أكرم على الله من الملائكة الذين عنده. قوله عز وجل: يوم ندعو كل أناس بإمامهم. قال مجاهد وقتادة: بنبيهم. وقال أبو صالح والضحاك: بكتابهم الذي أنزل عليهم. وقال الحسن وأبو العالية: بأعمالهم. وقال قتادة أيضا: بكتابهم الذي فيه أعمالهم، بدليل سياق الآية: فمن أوتي كتابه بيمينه. ويسمى الكتاب إماما كما قال عز وجل: وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وعن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما بإمام زمانهم الذي دعاهم في الدنيا إلى ضلالة أو هدى. قال الله تعالى: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا. وقال: وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار.
وقيل بمعبودهم. وعن سعيد بن المسيب قال: كل قوم يجتمعون إلى رئيسهم في الخير والشر. وقال محمد بن كعب: بإمامهم، قيل يعني بأمهاتهم. وفيه 3 أوجه من الحكمة: أحدها لأجل عيسى عليه السلام، والثاني لشرف الحسن والحسين، والثالث لئلا يفتضح أولاد الزنا. فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا، أي لا ينقص من حقهم قدر فتيل. ومن كان في هذه أعمى اختلفوا في هذه الإشارة، فقال قوم: هي راجعة إلى النعم التي عددها الله تعالى في هذه الآيات من قوله: ربكم الذي يزجي لكم الفلك، إلى قوله تفضيلا. يقول: ومن كان منكم في هذه النعم التي قد عاين أعمى فهو في أمر الآخرة التي لم يعاين ولم يرى أعمى وأضل سبيلا. يروى هذا عن ابن عباس. وقال الآخرون: هي راجعة إلى الدنيا. يقول: من كان في هذه أعمى القلب عن رؤية قدرة الله وآياته ورؤية الحق، فهو في الآخرة أعمى، أي أشد عمى، وأضل سبيلا، أي أخطأ طريقا. وقيل: من كان في هذه الدنيا أعمى عن الاعتبار، فهو في الآخرة أعمى عن الاعتذار. وقال الحسن: من كان في هذه الدنيا ضالا كافرا، فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا، لأنه في الدنيا تقبل توبته، وفي الآخرة لا تقبل توبته. وأمال بعض القراء هذين الحرفين وفتحهما بعضهم، وكان أبو عمرو يكسر الأول ويفتح الثاني، فهو في الآخرة أشد عمى، لقوله وأضل سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يبين الله جل ذكره في هذه الآية الكريمة ما ميز به العنصر البشري من التكريم والتفضيل، ومن أعظمه وأظهره ما ذكره الله عز وجل من التشريف والتكريم لأبي البشر آدم عليه السلام، فإن الله سبحانه خلقه بيده ونفخ فيه من روحه، كما قال تعالى: قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي. ومن التكريم أيضا أن الله سبحانه أراد بخلقه أن يجعله خليفة في الأرض، كما قال تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. ومن التكريم والتشريف أيضا ما شرفه الله وميزه على الملائكة بالعلم، حيث قال تعالى: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. ومن التشريف الكبير والتفضيل العظيم أن الله أسجد لآدم ملائكته، كما بين الله ذلك كرره في 7 مواضع من كتابه كما ذكرنا في ذلك في الدرس الماضي. ومن ذلك آية البقرة التي تلت الآيات السابقة في ذكر جعله آدم خليفة في الأرض وتفضيله بالعلم على الملائكة، فقال جل ذكره بعدها وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقد سبق معنا تقرير مذهب السلف رحمهم الله في تفضيل صالح البشر على الملائكة، وأن هذا القول هو الذي جرى عليه سلف الأمة
حتى ظهرت المقالات البدعية التي قررت خلاف ما عليه سلف الأمة رحمهم الله ورضي عنه. ومن العجيب تأويلهم المتكلف، حيث قالوا إن سجود الملائكة لآدم عليه السلام هو سجود السلام والتحية، وهذا قد يحصل من الفاضل للمفضول. ونسوا أو تناسوا قول الله تعالى حاكيا قول إبليس: قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. فلا شك إذن أن إسياد الله الملائكة ومعهم إبليس هو تفضيل ظاهر لآدم عليهم، على أن هناك روايات ذكرها البغوي أيضا في تفسيره، ذكرها الحافظ ابن كثير، لكن ظاهرها الضعف بل النكارة، كما يروى عن زيد بن أسلم قال أن الملائكة قالت لله تبارك وتعالى: يا ربنا إنك أعطيت بني آدم الدنيا يأكلون منها ويتنعمون ولم تعطنا ذلك فأعطنا في الآخرة. فقال الله تعالى وعزتي وجلالي: لا أجعل صالح ذرية من خلقت بيدي كمن قلت له كن فكان. وكذلك ما رواه الطبراني عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الملائكة قالت: يا ربنا أعطيت بني آدم الدنيا يأكلون فيها ويشربون ويلبسون ونحن نسبح بحمدك لا نأكل ولا نشرب ولا نلهو، فكما جعلت لهم الدنيا فاجعل لنا الآخرة. قال: لا أجعل صالح ذريتي من خلقت بيدي كمن قلت له كن فكان. وكذلك ما رواه ابن عساكر عن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الملائكة قالوا: ربنا خلقتنا وخلقت بني آدم فجعلتهم يأكلون الطعام ويشربون الشراب ويلبسون الثياب ويتزوجون النساء ويركبون الدواب وينامون ويستريحون، ولم تجعل لنا من ذلك شيئا فاجعل لهم الدنيا ولنا الآخرة. فقال الله عز وجل: لا أجعل من خلقت بيدي ونفخت فيه من روحي كمن قلت له كن فكان. وهذه الروايات لا يعول عليها لضعفها ولنكارتها، فملائكة الرحمن عباد مكرمون كما قال تعالى: بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون، فكل ما أمرهم الله به فعلوه، فكل ما أمرهم الله به قبلوه وعملوه. وأما قولهم عليهم السلام: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، فإنه محمول على التعظيم والتقديس لله تعالى من ملائكته الكرام أن يعصى في الأرض، فأظهروا تسبيحهم وتقديسهم وتعظيمهم لربهم، وأنهم في استعداد تام لما يأمرهم ربهم به، لاهجون له بالتقديس والتسبيح. لكن الله الحكيم سبحانه أخبرهم أن له الحكمة البالغة في ذلك والعلم التام، فقال لهم: إني أعلم ما لا تعلمون. ونعود لقوله تعالى في هذه الآية الكريمة: ولقد كرمنا بني آدم. فالله سبحانه وتعالى لما كرم آدم أبا البشر بما سبق ذكره وتفصيله، كرم ذريته بأمور كثيرة ظاهرة، أولها العقل الذي يتميز به بنو آدم على سائر الحيوان،
وهذا ذكره الله عز وجل كثيرا في كتابه، كما في قوله تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. الولد الطفل الرضيع يولد لا يعقل، ثم ينمو معه العقل شيئا فشيئا حتى يكتمل. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقال تعالى: ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. الأفئدة العقل، القلوب التي تعقل. الثاني أن الله عز وجل ميز الإنسان باللباس الساتر للعورات، فالإنسان يسعى جاهدا إلى ستر عورته، لذا كان الشيطان حريصا على سلب هذه الميزة العظيمة من بني الإنسان، من آدم عليه السلام وزوجه، كما قال تعالى: فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما. لذا امتن الله على بني آدم بهذا اللباس الساتر امتنانا عظيما، فقال جل وعلا: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. ولم يزل الشيطان يغوي بني آدم فيصرفهم عن الإيمان والتقوى الذي أشار الله إلى أنه خير لباس في الآية السابقة. فإذا سلب الشيطان من الإنسان لباس التقوى فإنه يسلب منه الحياء، فينحرف في مهاوي الردى والضلالة، حتى قد يصل الأمر إلى العري التام فيكون كالأنعام. وقد حصل هذا عند الكفرة في مثل هذه الأزمنة، كما يقال نادي العراة مثل هذا، كل هذا من تزيين الشيطان. ولكل من أطاع الشيطان من المسلمين نصيب في هذا المسخ والعري، خاصة ممن أولى به الستر والحياء والاحتشام من النساء اللواتي أمرهن ربهن بزيادة الستر والاحتشام. وأتم الناس عقلا أكثرهم حياء وحشمة. وللأنبياء الكرام النصيب الأوفى من هذا، ولنبينا صلى الله عليه وسلم النصيب الأوفى، فإنه عليه الصلاة والسلام كان حييا، يوصف في أنه أشد حياء من العذراء في خدرها، بل كان صلى الله عليه وسلم في حيائه قبل بعثته، قبل أن يبعث بالرسالة ويصطفى بالنبوة بأبيه هو وأمه صلى الله عليه وسلم، كان حييا حريصا على الاحتشام. فقد جاء في الصحيحين عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينقل معهم الحجارة لبناء الكعبة، يعني قبل البعثة، وعليه إزاره يعين أعمامه ومن كان يبني الكعبة من قريش. فقال له العباس عمه: يا ابن أخي لو حللت إزارك فجعلته على منكبيك دون الحجارة، حتى يعني يقيه من الحجارة. قال: فحله فجعله على منكبيه فسقط مغشيا عليه، فما رؤي بعد ذلك عريانا صلى الله عليه وسلم. ولا شك أن عليه ما يغطي العورة، لكن لعله ظهر ما فوق ركبتيه فغشي عليه تكريما له وعصمة له، حتى قال ابن حجر رحمه الله: وفيه أنه صلى الله عليه وسلم كان مصونا عما يستقبح قبل البعثة وبعدها. وفي بعض الروايات في غير الصحيحين أن ملكا نزل
فشد عليه إزاره. وكان الإمام أحمد رحمه الله لما عذب في شأن خلق القرآن وكان يجلد عليه رضوان الله في هذا الشأن وفي هذه البدعة المنكرة العظيمة، كان أكثر ما يهمه رضي الله عنه أن ينحل إزاره فيسقط، فكان يشده ويتعاهده ويغمى عليه رحمه الله ورضي عنه، فكان يقول إن أشد ما كان علي أن ينحل إزاري فيسقط. فاللباس من أعظم ما ميز الله به الإنسان وأكرمه على سائر المخلوقات، لذلك لا تجدون إلا الإنسان الذي يلبس اللباس. الثالث مما ميز الله به هذا الإنسان تعليم الله له البيان، فإن الله عز وجل علم الإنسان البيان، كما قال تعالى: خلق الإنسان علمه البيان. فيبين بلسانه، يتكلم بلسانه، فيبين بلسانه عما بداخله، ويبين بخطه وكتابته، كما قال تعالى في أول ما نزل على نبيه صلى الله عليه وسلم من القرآن: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الرابع مما ميز الله به هذا الإنسان بني آدم على سائر الحيوان والمخلوقات الخلق القويم المستقيم، فكما قال جل وعلا: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. وكما قال تعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك، خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك، فهي صورة عجيبة مستقيمة لا تشبهها سائر المخلوقات. فهذا الخلق الذي خلق الله عليه الإنسان خلق فريد، ولذلك الله عز وجل مكنه وأوجد فيه هذه المفاصل العجيبة الكثيرة التي عدها العلماء أكثر من 360 مفصل، فيسجد لربه فتتحرك هذه المفاصل 360 جميعا، وهذا لا يكون إلا لهذا الإنسان. ثم أيضا يكون متوازنا في مشيته، بل يكون رافعا رأسه، ليس كالحيوان الذي رأسه أقرب إلى الأرض، بل هو رأسه مرتفع ومستقيم الخلقة، متوازن في مشيته، يجري بأشد ما يكون جريا وهو متوازن، وعلى قدمين اثنتين فقط. هذا كله خلق قويم من الله عز وجل، وخلق فريد عجيب. ومكنه الله عز وجل بهذه المفاصل من تناول الأشياء وأخذها، ومن ذلك الطعام، فإنه يرفع طعامه إلى فيه ويشرب بيده برفع الشراب إلى فيه. ولذلك روي عن ابن عباس في تفسير هذه الآية في قوله: ولقد كرمنا بني آدم، قال جعلناهم يأكلون بأيديهم وسائر الخلق بأفواههم. كل الحيوانات تأكل بفيها، أما الإنسان فإنه يأكل بيده في الغالب، يعني يأكل بيده ويشرب بيده. الخامس مما ميز الله عز وجل بهذا الإنسان أن الله سخر له المخلوقات جميعها، بل بجميع ما في السماوات والأرض، كما قال تعالى: ألم ترى أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وقال تعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
وقال تعالى: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قال الإمام ابن القيم رحمه الله في الكلام على هذه الآية الكريمة: فسبحان من ألبسه خلع الكرامة كلها من العقل والعلم والبيان والنطق والشكل والصورة والهيئة الشريفة والقد المعتدل واكتساب العلوم بالاستدلال والفكر واقتناص الأخلاق الشريفة الفاضلة من البر والطاعة والانقياد. فكم بين حاله وهو نطفة في داخل الرحم مستودع هناك، وبين حاله والملك يدخل عليه في جنات عدن، فتبارك الله أحسن الخالقين. فالدنيا قرية والمؤمن رئيسها، والكل مشغول به ساع في مصالحه، والكل قد أقيم في خدمته وحوائجه. فالملائكة الذين هم حملة عرش الرحمن ومن حوله يستغفرون له، والملائكة الموكلون به يحفظونه، له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. والموكلون بالقطر والنبات يسعون في رزقه ويعملون فيه. والأفلاك سخرت منقادة دائرة بما فيه مصالحه، والشمس والقمر والنجوم مسخرات جاريات بحساب أزمنته وأوقاته وإصلاح رواتب أقواته. والعالم الجوي مسخر له برياحه وهوائه وسحابه وطيره وما أودع فيه. والعالم السفلي كله مسخر له مخلوق لمصالحه، أرضه وجباله وبحاره وأنهاره وأشجاره وثماره ونباته وحيوانه وكل ما فيه، كما قال تعالى: الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون، وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. فالسائر في معرفة آلائه وتأمل حكمته وبديع صفاته أطول باعا وأملأ صواعا من اللصيق بمكانه المقيم في بلد عادته وطبعه، راضيا بعيش بني جنسه، لا يرضى لنفسه إلا أن يكون واحدا منهم، يقول: لي أسوة بهم وهل أنا إلا من ربيعة أو مضر. وليست نفائس البضائع إلا لمن امتضى غارب الاغتراب، وليست نفائس البضائع إلا لمن امتطى غارب الاغتراب، وطوف في الآفاق حتى لم يرضى من الغنيمة بالإياب، فاستلان ما استوعره البطالون، وآنس ما استوحش منه الجاهلون. يعني كلام الإمام ابن القيم يعني يريد منا أن نتدبر ونتفكر، فننظر هذه النعم العظيمة وهذه الآلاء الجسيمة وهذا التمييز من الله عز وجل لهذا الإنسان ليقوم بطاعة الله وشكره والاستجابة لأمره. فمن أنكر ذلك ولم يؤمن بما أنعم الله به على الإنسان فإنه كفور لربه، كما قال جل وعلا: يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ومن لم يشكر ربه على هذه الفضائل والمزايا فيطيع ربه الذي مع ما ميزه بهذا التمييز العظيم لم يتركه سدى ولم يجعله هملا، بل أرسل إليه الكمل من البشر، من جنس البشر، أرسل إليه الكمل من جنس هؤلاء البشر يهدونه الطريق ويدلونه على الصراط الذي أراد الله عز وجل أن يستقيم عليه حتى ينجو من عذاب الله. فمن استجاب لربه وقبل هداية الله
وسخر كل نعم الله عز وجل في طاعة الله، كان في المقام العالي الذي أراده الله لهذا الإنسان. ومن لم يستجب لربه وكفر بآياته ورسله وكتبه انحط إلى أسفل سافلين، كما قال جل وعلا: قد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين سبحانه. فمن نزل إلى الحضيض ولم يستجب لربه عز وجل، صارت الأنعام هذه التي تميز عليها بخلقه وميزه الله عز وجل عليها بخلقه وتكريمه خير منه. فيا لله ما أعظم الفرق بين الفريقين، كما قال تعالى: مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. وقوله جل وعلا: ولقد كرمنا بني آدم، فهنا جاء لفظ كرمنا بالتضعيف يدل على عظيم الكرامة، وبين الله عز وجل أنه حملهم سبحانه في البر والبحر، وفي هذا أيضا تكريم لهم. فالله عز وجل حملهم في البر والبحر، أوجد لهم من المخلوقات ما تحملهم من الأنعام، وفي البحار من السفن كما مر معنا في الدرس الماضي في قول الله عز وجل: ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وفي هذه الأزمنة المتأخرة الله عز وجل أكرم الإنسان وهداه إلى مخترعات كثيرة عجيبة هي كلها من فضل الله ومن نعمته وإحسانه. فاخترعت هذه التي تحمل الإنسان في البر وفي البحر وفي الجو، كل هذا من فضل الله عز وجل. فالمؤمن يلهج بشكر الله ويعلم أن هذه المخترعات وهذه الأشياء التي سهلت للإنسان التنقل والذهاب والإياب، وكان الإنسان في راحة وفي سعة وفي سهولة في تنقلاته، يشكر ربه عز وجل شكرا ضافيا، ويتأمل هذه المخترعات أنها من تسيير الله عز وجل، لأن العقل هذا الذي الله عز وجل أوجده في الإنسان وهداه إلى الاختراع والنظر هو من عند الله عز وجل. وهذه المخترعات أراد الله أن تكون في هذا الزمن المتأخر، وإلا ليس من سبقنا أكثر منا عقلا وأوفر منا تفكيرا، لكن الله له الحكمة البالغة أن جعل هذه المخترعات وهذه الأشياء تكون في هذا الزمن المتأخر. فينبغي لنا أن نشكر ربنا سبحانه، وأن نلهج بذكره وشكره، وأن نسأله أن يعيننا على ذكره وشكره، فإن الله عز وجل إذا لم يعن العبد فإنه لا يستطيع أن يعمل شيئا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ: يا معاذ إني أحبك لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ثم قال: ورزقناهم من الطيبات، لقد كرمنا بني آدم ورزقناهم من الطيبات وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. فالله عز وجل رزق الخلق من الطيبات، من المأكولات الكثيرة التي أخرج الله عز وجل أخرجها من الأرض، وأيضا جعلها من المخلوقات من الأنعام وغيرها. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. هذه نعمة عظيمة يشكر الإنسان الذي من الله عز وجل عليه بهذه النعم، يشكر ربه. ورزقناهم من الطيبات. أما الخبائث فقد حرمها ربنا علينا، ثم يذهب الإنسان إلى هذه الخبائث
فيقتنيها ويستعملها ويتعاطاها أكلا أو شربا أو غير ذلك، كل هذا من المحرم. فالله رزقه من الطيبات فيفرح ويشكر ربه على هذه الطيبات التي الله عز وجل بينها وأوجدها له في هذه الأرض. ثم قال: وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فخلق الله كثير، خلق الله كثير، ومع هذا فالإنسان هو مفضل على هذه المخلوقات. ويعني قيل أنه يوجد في البحر 1000 أمة، في مخلوقات الله في الأرض 1000 أمة من الأمم، 600 من هذه المخلوقات، يعني من الجنس وليس من العدد، 600 في البحر و400 في البر. فهذه مخلوقات كثيرة الله عز وجل فضل الإنسان عليها. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. تفضيلا هذا يقول العلماء أنه مصدر مؤكد، يعني تأكيد التفضيل على هذه المخلوقات. فنسأل الله عز وجل أن يمن علينا بأن يعيننا على ذكره وشكره، وأن يبصرنا بمعرفة هذه النعم العظيمة التي أنعم الله بها علينا وعلى الناس. أنعم الله بها، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس، ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ونقف على قول الله عز وجل: يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.